هاو التليفون كان الحاج. بسم. هاو بسم الله، G4 Brown. 0.4. هاو الحاج. الله يبارك. ها ها الحاج. ايش فيه؟ معاه. 13. معاه كاتالوج تاعو، معاه pochette واحدة اخرى، protège واحدة اخرى، هاي وراك. هاي gold. Très bien. هاي وراك، هذه جاية معاه، تحب تنحي ال cuir وتركب هذه، OK. وحده فريدة. واحدة هما فيه زوج نتاعو راكبه، هاي وراك. إيه. هذه مع هذه. وهذو نلقاهم في السوق موجودين، يعني كي نحب موجودين. نبدل. موجودين عمي، ان شاء الله ما يروحوش هذو خلاص. ان شاء الله نقولوا احنا برك اللي يحب يبدل اللون يعني يبدل. عمي هاو numéro série تاعو. ها وراه. صحيح. ال batterie تاعو هاي وراهي مش محلولة. الله لو كان يبارك. نحلوها نركبوه. ها وراه ال chargeur تاعو وال câble data. ولا شوف الكابل. ها ال chargeur تاعو. داك الكابل في الاخرين مش مديور هكا. ايه ها هو origine هذا عمي. ايه الله ها هو يبارك. origine بال câble تاع ال micro data. وها وراه كتمان تاعو عمي، كتمان تاعو ثاني باهي مليح بزاف. ها وراه احمر وكحل، ها هو الكتمان تاعو origine. يجي الله معاه. يبارك. OK. إيه. ايه ومعاه هذو زيادة دايرينهم rechargeables، OK. عمي. مليح. voilà ها هو عمي هنا. ايه دوكا كيف لازم دوكا؟ واش لازم نركبوا له ال batterie، نشعلوه، نسيوه لك. وتروح تركبو تشارجيه تاعه هو طافي. ونبدا نصور. ومن بعد بدا تصور على روحك هكذا الحاج. ان شاء الله. عمي رشيد مليح. مليح. عجبك الحال ونعطيك ال bon تاعو وال numéro مازال ما ال série تاعو. يعجبنيش حتى نجربو. يا garantie تاعو قداه؟ فيه عام عمي garantie، sauf الماء. انا نقول لك sauf الماء و la casse. انا LG في حد ذاتها garantie. garantie صح. ما تحتاج garantie، أنا جربتها. لا لا احنا كاين garantie. التليفون هذا استعملته يعني. 4 سنين. استعملته 4 سنين. الله يبارك فيك. jamais ديتو للخدام ولا يطيح ويواسي وما هذا الحمد عمي لله. ال garantie ما فيكاش garantie la casse يطيح يتكسر ولا يزف الماء، هذو hors garantie. هنا صحيح، هنايا دوكا هذه هو عنده الاخرى هذيك. عنده لا لا، عندنا protège تاعو هاي وراهي ندوها معاه، ها هذه راكبه تاعو. ها. ايه. واحدة وعندنا راكبة. وعندنا هذه مش نمدوها هذه معاه. لا لا، زجاج زجاج ركبته. هاي راكبه، هاي راكبه تاعو، هاي راكبه، وكاينين تحب تبدلها كاينين يتباعون. وهذه مليحة ولا كلها نبدلها؟ ما كان تبدلها، هي مليحة مليحة. خلاص. ها وراه، وهذه تجي معها. قالوا لي الاخرى يبدلوها. يديروا l'incassable. يديروا l'incassable. ب 300 هذه، ب 30,000 قالوا لي. L'incassable هاي مليحة هذيك، من بعد كي تحب ديرها ديرها. الله. هذا وهذه تمدوها معاه. هذه تجي معاه، كي ديروها هكذا يبقى يبان التليفون باهي. الله يبارك. ركبت. احنا المهم تليفون نستعملوه. هذا هو عمي، هاي خلاص مريقل هكذا. Très bien. هذوك ركبوا له batterie. ركب شوف، حل قدامي نشوف. ايه. راني كلي ندير لك في publicité. معليش عمي، ما كاينش مشكل عمي، ما كاينش مشكل. تحب نوري وجهك نوري وجهك. هاني هنا normal، راه وجهي راه ممسوخ مع الناس الكل تعرف. لا يا سيدي. يعني الناس الكل معروف. كان ندور عليا معروف بالخير ان شاء الله. كان ندور عليا بحاجة هاك هذا ومصور. هاني هنا، هاني هنا عمي رشيد، هاني هنا عمي رشيد، بسم الله. عمي يركب. سما اول خطره يركب. ايه. سميت بسم الله، قول بسم الله. بسم الله بسم الله عمي، puce هنا و puce تجي هنا. Puces كبار ولا صغار؟ لا micro puces صغار، دوكا نقصوهم لك تاعك نقصوهم لك. عندنا وعنده carte mémoire تركب له هنايا. عندي carte mémoire، نحيها من هذا. نحيها من هذا وديرها فيها. ها وزيد. خلاص هذا. الكاميرا تاعو قد ميجا بيكسل؟ 16 16 في l'arrière و 8 في l'avant. نص. اه. ها وزيد من الخصائص تاعو راح يشعلوا دوكا. ايه mémoire interne 32 جيجا. قد لازم يقعد يتعمر به؟ 4 سوايع ولا 5 سوايع هو طافي. نطفيه وتحطه في وتحطه في la chargeur تاعو. انت دوكا لا شعلتو مالا. راح نشعلو نسييه لك نشوفوه ونعاودو نطفيوه. صحيح. هكذا عمي باه نضمنوا بلي التليفون راهو مليح. صحيح. زاد ولي بال cuir كما كنت نقول لك. هذه تشعل الاولى تاعو. بالك LG ايش معناها؟ هاي مكتوبة L يعني life. Life is good، متعه الحياة. الحياة جميلة يعني. الحياة جميلة، متعة الحياة ممتعة ايه. يعني هذا يزيد يساعدك يعني في ايه. ظن يعني. راك تقري في l'anglais عمي؟ ايه نقري. والله غير نحوس على cours anglais. يا سيدي نقري خويا. والله غير نحوس على cours. كل شهر اعطيني تليفون. كيف هذا؟ كيف هذا؟ يا ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي. انت قاعد تتعلم باطل. ايه معليش، هو عندي quelques notions تسمى نعاود نرابطي برك. قاري بكري بصح. يا واحد تعود مش قاري وتقريه يجيك سهل من واحد لعبها فاهم. لعبها فاهم ولا قواعد صح ولا عندك حق. وراك تقري في l'anglais عمي؟ تقري في الثانوية في 5 juillet. خالد هاو تليفونه ثم لونسيلو، تليفونه هاو وراه. دير الرقم تاعي. ايه لونسيلو في. باه نبدا ن télécharger les applications باطل من عندك. من عنده باطل LG. اللغة ندير، خلي لك anglais ولا ندير français؟ دير كيما حبيت، خلينا نقدر نبدل. بدل من بعد la langue، بدل واش تحب، بدل واش تحب. انا ندير français. قال يحب ال français ولا l'anglais ولا parce que انا نحب français. لا، français تجيني سهله، français français. OK، suivant. ها وراه الويفي ما نكونيكتيش، suivant، بعد connecter وحدك، ignorer، voilà un instant. هكذا راه يدير mise à jour، ي installer في روحه هكذا عمي. deux puces. double puce، double puce. لقيتو خالد؟ وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. la date و l'heure هذاك، ومن بعد كي تعمر ال batterie راك تريقل وحدك كلش. انا juste نشعلو le nom، prénom، بعدك تدخل. ولا ما ديرليش le nom، prénom المرة الاولى وت connecter بالانترنت. ما parce que احنا مازال انا قلنا لازم تشارجيه عمي قبل. Oui. راك فهمتني، لازم تشارجيه، راك فهمتني، لازم تشارجيه. ناوليك من بعد تخلط دريقل كيما تحب انت. احنا juste نشعلوه، نشوفوا التليفون، نسيوه، راك فهمتني. هذه هي je suis d'accord، قال لك les règlements تبع تقراها هكذا. Voilà، OK. ها وش على عمي التليفون تاعك. الله يبارك. هكذا ها وراه، ها المنيو تاعو، même الكتيبة من بعد غدوه هنايا تدير les appels، ها composé، journal d'appels، répertoire، favoris، ال groupe، تحب دير groupe familial، des amis، collègues، دير واش تحب. فيه عندك ال mémoire نتاعو 32 giga. L'appareil photo تاعو عمي هاي وراهي 16 ميجا بيكسل. الله يبارك. هاي وراهي، هاك شوف شوف شي بعيدة par rapport لهذا. LG. Voilà la cam تاعو، l'avant تاعو، ها وراه عمي شوف. دير. ها وراه عمي، ها هاك شوف 8. الله يبارك. هكذا عمي، voilà ها وليك هكذا. دوك انا نطفيه، انت ديه ركب له الاخر تاعو وربي يسهل ان شاء الله وربي يجزيك. امين، يرحم والديك، شكرا. هذا واش نقول عمي.